بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في الفيديو الثاني في الدرس ديال لا ديريفابيليتي السنة الأولى بكالوريا. ومن بعد ما درنا لا ديريفابيليتي اون ان بوان، اليوم غنتكلموا على كيفاش نحسبوا لا فونكسيون ديريفي، كيفاش نحسبوا اف بريم دو اكس. غنعتمدوا على بضع قواعد. انا حاولت ندير اغلبية القواعد اللي كاينين في الدرس. إلا عندي اون فونكسيون هنا فها لا فونكسيون ديريفي ديالها. دونك هاد القواعد غنبقى نلجأ ليهم ما حدي نحل في التمرين وما حدي كنلجأ لدوك القواعد، وهداك الجدول خصو يتحفظ. نبداو بلا فونكسيون الأولى اف دو اكس تساوي 5 اكس كاري بلس اكس موان 4. ولي زيتاب اللي غنتبعهم حاولوا ديما تبقاو ديروا لي ميم زيتاب. اف بريم دو اكس اول خطوه نحل الاقواس وندير بريم ونقل لا فونكسيون كيما هي 5 اكس كاري بلس اكس موان 4. الخطوه الثانيه الا عندي لا سوم دو بليزيور فونكسيون فكنوزع عليهم البريم. اذا 5 اكس كاري بريم بلس اكس بريم موان 4 بريم كتساوي، فاش يكون عندك عدد مضروب في داله، عدد مضروب في اون فونكسيون، فالعدد كيبقى وكدير البريم لديك لا فونكسيون. اذا اكس كاري خصني ندير ليه البريم الشقاق ديالو اكس بويسونس ان كينزل لتحت وكنقص واحد في الاس. اذا جوج غتنزل لتحت وغنقص واحد في الاس، الاس فيه جوج غيولي فيه واحد، اذا هي اكس، لان اكس اس واحد هي اكس، زائد اكس بريم هي واحد ناقص 4 بريم، عدد البريم ديالو هو زيرو، إذا 4 بريم هي صفر، يساوي نبسطو هادي 5 في جوج 10 إكس بلس 1. بدا نكونو سالينا لا فونكسيون الأولى. ندوزو لا فونكسيون الثانية. إذا اف دو إكس كتساوي 4 إكس موان 1 على إكس كاري بلس 2. لا ميم شوز بريم وغنقولها كيما هي 4 إكس موان 1 إكس كاري بلس 2. وهنا كنحبس وكنشوف هاد لا فورم اللي عندي هنا، هاد الشكل اللي عندي هنا فين كاين تما في الطابلو. اون فونكسيون على اون فونكسيون، هو هاد الشكل هذا او سور في، لا فونكسيون او على لا فونكسيون في. ها هي المشتقه ديالها او بريم فوا في، يعني كندير الشقاق الفوقاني ونضربو في التحتاني كيما هو، موان في بريم في او كندير الشقاق التحتاني ونضربو الفوقاني بدون ما نبدلو سور في كاري. دونك هادشي اللي غندير مبدئيا، ما غنحسبش مبدئيا، غير غنكتب ديك لا فورم او هو 4 اكس موان 1. اذا 4 اكس موان 1 غندير ليه بريم ونضربو في التحتاني كيما هو، اذا اكس كاري بلس 2 موان تحتاني بريم اكس كاري بلس 2 بريم وغنضربو في الفوقاني كيما هو، اذا 4 اكس موان 1 سور تحتاني او كاري. كاتر إكس بريم قلنا كاتر كيبقى و إكس بريم هو واحد، إذا كاتر فوا واحد هي كاتر، موان أن بريم قلنا عدد بريم هي زيرو، إذا المشتقة ديال هادي هي كاتر والآخر مقصتوش. موان إكس كاري غنطبق لا ريغل هنا، الآن غينزل اللي هو جوج في هاد الحالة، ونقص واحد من الأس، وعندي هنا في الأس 2، إذا غيولي واحد، إذا هي 2 إكس بلس 2 بريم، عدد بريم هي زيرو، 4 إكس موان 1 ما غنقيسوش، ولتحت إكس كاري بلس 2 أو كاري كتساوي المقام ما غنقيسوش، والبسط غنشر 4 إكس كاري بلس 4 في 2 8 moins 2x 4x il y a moins 8 x carré moins 2x moins 1 il y a plus 2x est égal 4x carré moins 8x carré il y a moins 4x carré plus 2x plus 8 sur x carré plus 2 au carré. وهي هذه لا فونكسيون ديريفي ديال لا فونكسيون ديالنا. وكاين اللي غايقول لي علاش ما نشرتيش هاد المتطابقه الهامه. الوغ عقلوا معايا، الغرض من الحساب ديال لا فونكسيون ديريفي هو انني ندرس لي فارياسيون ديال لي فونكسيون. هادشي اللي جاي معنا في الدرس ان شاء الله.
الا باغي ندرس لي فارياسيون خصني لو سين ديال لا فونكسيون ديريفي، ايوا هذا نعرفو بوزيتيف، ما كاينلاش نمشي ندور حتى انا ونشرو، غير هو ندرسو لو سين، وإلا شي حاجه متاكد انها بوزيتيف او انها نيجاتيف ما كاينلاش تمشي تنبش فيها، خليها مزيان. دونك نكونو سالينا من لا دوزيام فونكسيون، ندوزو لا تروازيام فونكسيون. La troisième fonction, racine x carré plus 3x moins 2. Racine x carré plus 3x moins 2 prime. وهادي نسيتها تما، انا نكتب لا ريغل هنا، خصها تزاد تما، انا نزيد هنا. إلا كانت لا فونكسيون راسين ديال u، فلا فونكسيون ديريفي ديالها هي u بريم على 2 راسين دو u. إلا كان خصني نزيد هنا لتحت ونسيتها، درت غير لا راسين دو x هنا، ولكن إلا كانت الوسط لا راسين اون فونكسيون ها هي لا ريغل. الفرق ما بين هادي وما بين هادي ان هنا كندوي على راسين دو x بوحدو، اما هنا راسين دو u يعني اون فونكسيون تكون وسط لا راسين، وهادشي اللي عندنا هنايا، فخصني نطبق هاد لا ريغل هادي. إذا ايت ايكال وغنطبق لا ريغل u بريم يعني داكشي اللي لداخل بريم، إذا x كاري بلس 3x موان 2 بريم على 2 راسين دو u، و راسين دو u هو راسين هذا x كاري بلس 3x موان 2 est égal، وغادي ديريفي داكشي اللي الفوق، x كاري بريم هي جوج، x بلس 3 فوا x غتبقى 3، والشقة ديال x هو 1، إذا 3 فوا 1 هي 3، موان 2 بريم هي 0، ولتحت 2 racine de x carré plus 3x moins 2. وما عندي فين نزيد، هي هادي لا فونكسيون ديريفي. نمرو لا كاتريام فونكسيون. دونك لا كاتريام فونكسيون x carré moins racine de x plus 10. x carré moins racine de x plus 10 prime. البريم غيتشتت لان عندي فونكسيون هنا فونكسيون هنا، فالبريم غيتوزع عليهم، ف x كاري بريم موان راسين دو x بلس 10 بريم ايت ايكال x كاري، هدرنا بليزيور فوا دابا هي جوج x، طبقنا هاد لا ريغل هادي، موان هادي ها هي يلاه خدمنا بلا ريغل ديالها راسين دو u، اش كتقول لي u بريم يعني x بلس 10 بريم sur 2 u اللي هو x بلس 10 ياك est égal 2x ما نقيسوش موان x بريم هي 1 و 10 بريم هي 0، إذا مشى بحالو هنا 2 sur x بلس 10، وبإمكاننا هنا نوحدو المقام، ولكن دابا ما كاين لاش، هي هادي لا فونكسيون ديريفي اللي كنقلبو عليها. ونمرو la cinquième fonction. La cinquième fonction, x cube plus 2x carré plus x moins 2 puissance 7. غنقولها كيما هي وندير لها البريم. Donc x cube plus 2x carré plus x moins 2 puissance 7 هادشي كامل بريم. إذا إنا فورم هادي بينا قاعدة باش نخدم بهاد القاعدة هادي u puissance n، هذا كامل هو u، 7 هو الان، اش كتساوي n، إذا أول حاجة 7 غينزل، الان كينزل لتحت، إذا 7 تابعها u بريم يعني هذا كامل بريم، غنكتبها x3 plus 2x carré plus x moins 2 بريم، اش تابعها u puissance n moins 1، هذا وكنقصوها من الأس، هنا غيولي أس 6، إذا x كوب plus 2x carré plus x moins 2 هنا puissance 6 est égal، غنحسب دابا هادي دونك 7 x كوب، طبق لا ريغل n غينزل غيولي 3 والإكس غنقص ليه 1 في الأس فغيولي x كاري بلس 2 غتبقى وهاد 2 غتنزل طبق نفس لا ريغل، إذا غتولي فوا 2 والإكس غنقص ليه 1 من الأس غيولي x موان 2 بلس x بريم هي بلس 1 موان 2 بريم هي 0 مشات بحالها، وداكشي الآخر ما نقيسوش.
x au cube plus 2x carré plus x moins 2 le tout puissance 6. نبسطو دابا هادشي هي 7 facteur 3x carré ما عندي ما ندير ليها plus 2 fois 2 هي plus 4 x plus 1 facteur هذا ما نقيسوش x cube plus 2x carré plus x moins 2 puissance 6 ويمكنك تنشر هذا على هذا ولكن حنا ماشي هذاك هو غرضنا نخليوها بهذا الشكل هذا لان قلنا الا عندي 7 ومتاكد انه بوزيتيف ما كاينلاش نعقد الامور وهنا بويسونس 6 اس زوجي اذا انت هذا عارفو بوزيتيف اذا لو سين ديال هادي معتمد على لو سين ديال هاد لو بولينوم هذا فما كاينلاش تعقد الامور بدات تنشر هنايا اذا كنكونوا سالينا لا فونكسيون الخامسه ندوزو لا فونكسيون السادسه لا فونكسيون السادسه sinus 2x plus 3 plus 5 cosinus 5x plus 3 ونقلو كيما هو sinus 2x plus 3 plus 5 cosinus 5x plus 3 prime égal alors la forme باش غنخدم sinus واحد الداله سينوس واحد الداله ما نخدمش بهادي لان هادي فيها غير سينوس اكس انا ما عنديش هنا سينوس اكس عندي سينوس ديال ان فونكسيون لداخل اذا غنخدم بهاد لا ريغل هادي اول حاجه نوزع داك البريم دونك سينوس 2x plus 3 prime plus 5 cosinus 5x plus 3 prime اذا دابا قلنا نخدمو فهاد لا ريغل هادي غتولي او بريم كوسينوس او بريم يعني البريم ديال هادشي اللي داخل اذا 2x plus 3 prime fois sinus 2x plus 3 plus عدد في اون فونكسيون العدد كيبقى كوسينوس 5x plus 3 بريم يعني نطبق هاد لا ريغل ها هي البريم ديالها موان او بريم اذا هنا موان هذا بريم 5x plus 3 prime fois sinus u إذا هنا sinus 5x plus 3 égal هذا بريم 2x بريم هي جوج و 3 بريم هي 0 إذا هنا يعطيني 2 إذا 2 sinus 2x plus 3 5x plus 3 بريم غتبقى لي هنا 5 ياك لأن 5x بريم ديالها هي 5 3 بريم ديالها هي 0 إذا يبقى لي 5 تزيد عليه الموان هي موان 5 موان 5 ضربو في 5 هي موان 25 إذا هنا موان 25 هادشي يعطيني موان 25 سينوس 5x بلس 3 إذا نكونو سالينا لا فونكسيون ديالي ندوزو لا فونكسيون السابعة la fonction السابعة racine de x على x moins 2 racine de x على x moins 2 prime in la forme u sur v u sur v كتساوي u prime اللي هو racine de x prime مضروب في v اللي هو x moins 2 moins v prime اللي هو x moins 2 إذا x moins 2 prime مضروب في u اللي هو racine de x sur v au carré اللي هي x moins 2 carré est égal racine de x هاد القاعدة غنطبقها مباشرة كتساوي هادشي دونك 1 sur 2 racine de x غيتضرب x moins 2 moins x prime هي 1 و 2 بريم هي 0 إذا هادشي غيعطيني 1 مضروب في racine de x هي racine de x sur x moins 2 au carré هنا غنضرب هذا الفوق فغتولي x moins 2 sur 2 racine de x moins racine de x sur x moins 2 au carré كتساوي هنا بإمكاني نزيد نبسط غنوحد المقام هنايا الفوق دونك لتحت x moins 2 au carré ما نقيسوش والفوق 2 racine de x هو المقام الموحد إذا هذا ما قصتوش فتا x moins 2 ما غنقيسهاش moins racine de x غتضرب في 2 racine de x alors racine de x racine de x هي x إذا غتعطيني 2x إذا moins 2x est égal
Alors, x moins 2x. Il y a moins x. Moins 2. وهذا غيتضاف هذا لتحت. A sur B sur C هي A sur B fois C. هادو غيتضربوا في بعضياتهم في المقام. إذا غتعطيني في المقام 2 racine de x, x moins 2 au carré. وهي هذه لا فونكسيون ديريفي. المقام راه موجب، الغاسين موجبة وهذا كاري موجب. إذا لو سين ديال هذه معتمد على لو سين ديال لي نيميراتور. هادشي علاش بدلتها بهذا الشكل وما خليتهاش بهذا الشكل، لأن الدراسة ديال لو سين ديال هذا الشكل صعيبة. كيفاش غادي تدرس لو سين ديال هذه بدون ما توحد المقام؟ فهنا مضطرين أننا نوحدو المقام ونسامبليفيوها باش تولي بهذا الشكل هذا. لا فونكسيون الثامنة اف دو اكس كتساوي غاسين دو اكس بلس 4 كوسينوس اكس. إذا غاسين de x plus 4 cosinus x prime est égal. Alors, الشكل المبدئي هو u fois v. u fois v. u fois v هاد البريم ديالها. u prime في v plus v prime في u. إذا هذا بريم فهذا بلس هذا بريم فهذا. est égal. هذه هي لا ريغل. u prime على 2 racine de u. إذا u prime x plus 4 prime. دابا غنديرها بالزربة. x plus 4 prime هي 1. x prime هو 1 و 4 prime هي 0. إذا هنا غتعطيني 1 على 2 racine de x plus 4. هادشي مضروب كوسينوس x زائد كوسينوس x prime هي موان سينوس x. إذا هنا نحيد هاد البليس ونرجعو موان سينوس x مضروب racine de x plus 4 est égal. هاد الكوسي تضرب في واحد غتولي عندي الفوق كوسينوس x de racine de x plus 4 moins sinus x racine de x plus 4. وبإمكاني نوحد المقام كيما كاينلاش، غنخليها غير بهاد الشكل مبدئيا. ندوزو لا فونكسيون لي موراها. La neuvième fonction, x carré moins 4x racine de x. Donc x carré moins 4x racine de x prime. نخدمو بلا ميم ريغل. u fois v. هنا كتساوي x carré moins 4x prime racine de x plus racine de x prime x carré moins 4x est égal à x carré. نطبق هاد لا ريغل غتعطيني 2x moins 4x هي moins 4 و x بريم هو 1. إذا صاي هنا سالينا هادشي مضروب في racine de x plus racine de x prime. هاي لا ريغل 1 sur 2 racine de x. 1 sur 2 racine de x مضروب x carré moins 4x est égal. نشرو donc 2x racine de x moins 4 racine de x plus x carré sur 2 racine de x moins 4x sur 2 racine de x. alors ويمكن هنا نوحد المقام اللي هو 2 racine de x. donc 2 racine de x هذا غيتضرب في 2 racine de x. donc 2 غتضرب في 2 غتعطيني 4 والراسين دو اكس غتضرب في الراسين دو اكس غتعطيني اكس ياك. وعاد كاين هاد الاكس هادي دونك اكس في اكس هي اكس كاري موان 2 غتضرب في 4 غتعطيني 8 والراسين دو اكس في الراسين دو اكس غتعطيني اكس بلس هادو مقسمش دونك اكس كاري موان 4 اكس. غنمسح هاد لا ريغل باش نكمل. Donc est égal 4x carré plus x carré, il y a 5x carré. Moins 8x moins 4x, il y a moins 12x sur 2 racine de x. هي هذه la fonction dérivée. Donc دابا غنمسح هنايا سالينا لي فونكسيون كاملين بقات لي غير لا ديزيام فونكسيون. La dixième fonction f de x est égal à 1 sur 2 plus cosinus x. عندي prime مباشرة دونك هذا غندير ليه prime est égal
الوغ هادي غنعتبرها U sur V. يمكن لي نعتبرها 1 sur U ولكن غنعتبرها أنا U sur V. بدك تخدمها يمكن لك تخدم هاكا. هادي فونكسيون وهادي فونكسيون. إذا اش كتساوي؟ واحد بريم مضروب في 2 بلس كوسينوس إكس موان 2 بلس كوسينوس إكس بريم مضروبة في واحد. U بريم في في موان في بريم في U. هاد لا ريغل هادي. Sur V au carré, il y a 2 plus cosinus x, tout au carré, est égal. 1 prime هي 0. 0 في شي حاجة غتمشي بحالها، دونك هادشي كامل مشى بحالو. هذا بريم في واحد، هذا الواحد في شي حاجة هي ديك الحاجة، إذا غنديرو لهذا بريم صافي ونكتبو هنايا. دونك كاينة الموان 2 بريم هي 0 و كوسينوس إكس بريم، كوسينوس إكس هي موان سينوس إكس، إذا هذا غيعطيني موان سينوس إكس. مع الموان غتولي بليس، إذا الفوق غتولي سينوس إكس والتحت 2 بلس كوس إكس أو كاري. هي هادي لا فونكسيون اللي كنقلبو عليها. وهكا نكونو سالينا لي زيكزومبل العشرة اللي درنا في هاد الفيديو، ونشوفكم إن شاء الله الفيديو الجاي اللي غنزيدو فيه 10 ديال لي زيكزومبل أخرين. وحاولوا ترينيو وحاولوا ديروا هادشي بوحدكم قبل ما تشوفوا الفيديوهات. السلام عليكم ورحمة الله.